السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو ليزيكزارسيس والتصحيح ديالهم ديال الدرس ديال لو موفمون اي لو غوبو، يعني الحركة والسكون. بالنسبة لهاد التمارين بزاف كيتحطو في الامتحانات الجهوية، دونك غنديروهم وغادي نصحوهم في هذا الفيديو إن شاء الله. ما تنساوش تابوناو عندي في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين، وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم جديد. دونك على بركة الله نبداو. اكزرسيس واحد قال لكم كومبليتي لي فراز باغ لي مو سويفونت، يعني غتعمروا هاد الجمل بهاد الكلمات اللي عطاكم هنا. غولاتيف اللي هي نسبيا، تراجيكتوار مسار، سيركولير اللي هي دائرية، كورفيلين اللي هي منحنية، ريكتيلين اللي هي مستقيمية، ترانسلاسيون ازاحة. هنا في ام كتساوي دي على تي، اوبجي دو ريفيرونس اللي هو جسم مرجعي. دونك هنا pour déterminer le mouvement ou le repos d'un corps il faut choisir un autre corps appelé شي حاجة au référentiel. Le mouvement et le repos sont هنا شي حاجة et l'ensemble des positions prises au cours du temps par l'objet en déplacement. Il y a trois types de trajectoires déjà شفناهم. Un mobile effectue un mouvement de c'est n'importe lequel de ces segments se déplace en conservant la même direction. La vitesse moyenne se calcule par la relation. دونك نبداو التصحيح ديالنا، ومنها نيت نشرحوا هاد الجمل شنو هما اش كيقولوا فيهم. دونك كوريكسيون ديالنا pour déterminer le mouvement ou le repos، باش نحدو لانه واحد الجسم في حركة ولا في حالة سكون دانكور. il faut choisir un autre corps appelé، يعني ضروري خصنا نختاروا واحد الجسم اخر شو سميتو objet de référence، يعني كنختاروا دائما الجسم مرجعي او ريفيرونسيال. لو موفمون اي repos sont، قال لك الحركة والسكون هما مفهومان نسبيا، ديجا قلنا غولاتيف قلناها في الدرس. شكون هو اللي اي لونسومبل؟ هو مجموعة لونسومبل دي بوزيسيون، يعني البوزيسيون البلايص فاش كندوز، يعني بوزيسيون. شكون هو هذا؟ يعني تراجيكتوار. قلنا تراجيكتوار اي لونسومبل دي بوزيسيون بريز او كور دي طون باغ لوبجي اون ديبلاسمون، يعني ملي كيتحرك واحد الجسم كيخليو واحد الاثار، هذاك هو اللي كنسميوه تراجيكتوار. il y a trois types de trajectoires، يعني شحال من تيب كاين؟ شحال كاينين؟ ثلاثة. شكون هما؟ كاين ريكتيلين مستقيمية، مسار مستقيمي، سيركولير مسار دائري، كيرفيلين مسار منحني. ان موبيل ايفيكتي ان موفمون دو، يعني واحد متحرك كيدير واحد الحركة ديالاش دو ترانسلاسيون، حركة ازاحة. سي نامبورت لوكيل دو سي سيغمون سو ديبلاس اون سي كونسيرفون لا ميم ديريكسيون، يعني في هاد الحالة راه قلنا لكم ديك المتجهة ما كتبدلش، كتبقى لا ميم، واخا درنا الازاحة، ولكن اللي رسمنا واحد متجهة، واحد الفيكتور اللي رسمناها فوق داك الشكل اللي كنديروا ليه ازاحه، راه ما كتبدلش الكاركتيرستيك، يعني كتبقى ديما باراليل مع هذيك اللي كانت في الاول. لا فيتاس موين سو كالكي با لا ريلاسيون. لا فيتاس موين باش كنحسبوها بلا ريلاسيون في ام كتساوي دي مقسوم على تي، دونك لا ديستونس على لو طون. دونك اكزرسيس الثاني قال لك ريبوندر باغ فري او فو. Si la vitesse est constante, le mouvement sera uniforme. La trajectoire est une droite, son mouvement est rectiligne. Si la vitesse augmente au cours du temps, le mouvement sera décéléré. Donc, نشوف هنا الكوريكسيون ديالنا. قال لك هنا دونك اش قال لك هنا؟ قال لك هنا si la vitesse est constante، إلا جاب الله الفيتاس ثابتة، يعني السرعة ثابتة، le mouvement sera uniforme. واش لو موفمون غيبقى يونيفورم؟ يعني انا ما عنديش اكسيليري، ما عنديش غوطاردي، يعني ما غاديش يكون متباطئ، ما غاديش يكون متسارع، دونك غيكون يونيفورم. لا تراجيكتوار يعني المسار اي اون دغوات، هادي شفناها في الدرس، يعني الا كانت المسار عباره عن مستقيم، سو موفمون ريكتيلين، يعني غيكون عندنا حركه مستقيميه. سي لا فيتاس اوغمونت، الا جاب الله لا فيتاس كتزاد au cours du temps، يعني مع الوقت، لو موفمون سوغا ديسيليري. واش لو موفمون ديالنا الحركه ديالنا غتولي متباطئه؟ لا، غتولي اكسيليري، يعني ملي كتزيد لا فيتاس راه كيولي لو موفمون ديال الحركه ديالنا كتولي اكسيليري.
وبالنسبة لنا يونيفورم منتظمة، دائما ملي كتكون لا فيتاس منتظمة راه كتكون لا فيتاس صغا يونيفورم. دونك هاد الاولانيه اش غنقولو فغي. علاش؟ حيت ملي كتكون لا فيتاس كونستونت كيكون عندنا موفمون يونيفورم. بالنسبه لنا تراجيكتوار الا كان اون دغوات راه لو موفمون ديالنا كيكون ريكتيلين يعني فغي حتى هو. ولكن بالنسبه لهاد اخر ملي كتكون يعني خطا فو، يعني ملي كتكون لا فيتاس اوغمونت راه ما كيكونش عندنا ديسيليغي، يعني ما كيكونش عندنا متباطئ، كيكون اكسيليغي صافي. بالنسبه لاخر اكزرسيس قال لك غوليي باغ اون فليش، يعني هنا غادي اصل بسهم ما بين هادو وهادو اللي كاينين هنا. لا ميم شوز في السؤال الثاني ما بين هادو وهادو اللي كاينين هنا. دونك غنديرو التصحيح ديالنا باش نشوفو شنو كاين هنا. دونك هنا لابورت اش من واش كدير ترونسلاسيون ريكتيلين مستقيم، واش كدير شي حاجه ازاحه مستقيميه؟ لا، كدير روتاسيون. دونك هي كدير روتاسيون حيتاش الباب كما شرحنا في الدرس راه كدور على واحد لاكس. لاسانسور حتى واش كيدير؟ دونك لاسانسور اش كيدير واحد ترونسلاسيون ريكتيلين كما قلت لكم. طالع هابط كيدير واحد ترونسلاسيون ازاحه مستقيميه. بالنسبه لو دو بيسيكليت كدير حتى هي روتاسيون، ها هي كدير روتاسيون حيتاش كدور على واحد لاكس. وهنا غروند رو يعني واحد العجله كبيره اش كدير واحد ترونسلاسيون سيركيلير، كدير واحد الازاحه دائريه. دونك بالنسبه للسؤال الثاني لا فيتاس كونستونت الا جاب لا السرعه ثابته اش كنقولوا؟ عندنا شنو؟ الله درناها في ليكزرسيس 2. دونك عندنا موفمون يونيفورم حركه منتظمه. بالنسبه الا كانت لا فيتاس ديميني، الا كانت لا فيتاس كتنقص كتكون عندنا شنو؟ روطاردي، كيكون عندنا موفمون روطاردي حيتاش كنقصوا في الفيتاس ديالنا. ملي كنزيدو في لا فيتاس ديالنا لا فيتاس اوغمونت كيكون عندنا اكسيلير صافي.